مستبقا والقلب يشتاق دوما. الإخلاص أيها الأحبة عظيم جدا، وله ثمرات في الدنيا قبل الآخرة. من ثمرات هذا العمل القلبي العظيم قبول الأعمال. قال عليه الصلاة والسلام: إن الله لا يقبل من العمل إلا ما كان له خالصا وابتغى به وجهه. أخرجه النسائي، وقال الألباني إسناده جيد. النصر والتمكين، إنما ينصر الله هذه الأمة كما قال عليه الصلاة والسلام بضعيفها بدعوتهم وصلاتهم وإخلاصهم. رواه النسائي. نقاء القلب من الحقد والغل والخيانة، فإذا حل الإخلاص هذب القلب ونظفه من الآفات، والنبي صلى الله عليه وسلم بين ذلك في أحاديث كثيرة. فالشرك والعياذ بالله يفسد النية، والرياء يفسد العمل. والإخلاص هذا شيء عظيم، وهو من أهم أعمال القلوب وأعظمها قدرا. قال ابن القيم رحمه الله: أعمال القلوب هي الأصل، وأعمال الجوارح تبع ومكملة، وإن النية بمنزلة الروح والعمل بمنزلة الجسد. فأعمال القلوب هي محل نظر الحق تبارك وتعالى. والإخلاص هو أحد شرطي قبول العمل. أي عمل لا يقبل إلا بشرطين: بالإخلاص والمتابعة، أن تكون هذه الأعمال لله، وأن تكون على السنة. هذا معنى الإخلاص والمتابعة. والإخلاص يبارك العمل الصغير، فكم من عمل صغير لكن صاحبه مخلص تقبله الله تبارك وتعالى. طاهر نبض خافقنا، فالجرح كبلنا، فاغسل معاصينا.